بدا أنا حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل على محمد وعلى سادتنا علي وصحبه الكرام أمن تذكر جيراني بدي ما زجت دمعا جرى من مقلات في دمي أم هبت الريح من تلقاء كظيمة وأومد البرق في ظلماء من إيضمي فما لي عينيك إن قلت مفاهمة وما لي قلبك إن قلت استفيق يا هبي أيحسب الصف أن الحب منكاتب ما بين منساجمين منه ومتقارب لولا الهوى لم تريق دمعا على طالين ولا أرق لذكر البام والعالمين فكيف تنكر حبا بعد ما شهدت به عليك عدول الدمع والسيقم وأثبتت وجد خطي عبرتين وطنا مثل البهاري على فتاك والعالمين نعم سار طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذات بالآلمين يا نائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلومي عادتك حالي لا سري بمستجر علي نشاة ولا تائب بمنحسم محطني النصح لكن لست أسمع إن محب عن العدى في صممي إني اتهمت نصيحة الشايب في عدل والشايب أبعد في نصح عن التهم فإن أمرتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بنذير الشايب والهرم ولا أعدت من الفعل الجميل كراضيفين ألم برأسي غير محتشم لو كنت أعلم أن من أوقره كتاب تسيرا بدلي منه بالكتب تهمله شاب على حب
المستقيمين فاصرف هواها وحادر أن تواليه إن الهوى ما تولى يسمئا يا وراعيها وهي فيه الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تسمي كم حسنت لذة للمرء قتيلة من حيث لم يدري أن السنة في الدسم واخشى التسائس من جوع ومن شبع فرب مخمصة شر من التخم واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المحارم والزم حمية الندم وخالف النفس والشيطان وعصيما وإنهما محطاك النصح فاتهم ولا تطع منهما خصما ولا حاكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله بالقول بلا عمل نقال نسبت به ناسا لذي حكمي أمرتك خيرا لكن ما اعتمرت به وما استقمت فما قولي لك استقمي ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض ولا أصب مولى يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كلهم. الله أعظم قد رجا محمد وأنا له فضلا لديه عظيما في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله بها يثبت الإيمان لا إله إلا الله بها يحصل الأمان لا إله إلا الله كرر أيها الإنسان لا إله إلا الله تكرارها ما أحلى لا إله إلا الله ما أبهاه ما أعلى لا إله إلا الله تدني العبد من مولى لا إله إلا الله تكرارها ما أحلى لا إله إلا الله ما أبهاه ما أعلى لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد
محمد رسول الله قد أتانا في الأخبار لا إله إلا الله عن النبي المختار لا إله إلا الله أن أفضل الأذكار لا إله إلا الله جمعت معنا التوحيد لا إله إلا الله ودلت بلا مزيد لا إله إلا الله كرر أيها السعيد لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله هي حصنك الحصين لا إله إلا الله هي درعك المتين لا إله إلا الله ذكر رب العالمين لا إله إلا الله لازمها بالأسحار لا إله إلا الله والعشي والإبكار لا إله إلا الله تستمد من أنوار لا إله إلا الله نور بها القلوب لا إله إلا الله محيط بها الدنوب لا إله إلا الله إن أعظم المطلوب لا إله إلا الله هي الرحمة الكبرى لا إله إلا الله في الدنيا وفي الأخرى لا إله إلا الله على الأذكار أجرا لا إله إلا الله لا تغفل عنها ولا لا الله تترك تنزيه المولى لا إله إلا الله إن المثل الأعلى لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد